جماعة انا اشتريت كرسي، بس ده مش اي كرسي، ده كرسي ممكن تحطوه على الشط او تنزلوا بيه الميه. والموضوع ابتدى ان انا شفت الكرسي او الشيزلونج ده عند مودرن فرنتشر، فطلبته وجالي في البوكس ده صغير كده ومش منفوخ علشان ما ياخدش مساحه في الشنطه، وكمان جوه البوكس هتلاقوا معاه المنفاخ بتاعه، فخدته وسافرت بيه ونفخته هناك على البحر. وعايزه اقول لكم هو خطير على البحر، مريح جدا، بيستحمل كل الاوزان، وعلى قد ما هو بيتحمل كده فهو وزنه خفيف قوي، ممكن تشيلوه بكل سهوله. كمان ممكن يتحط في البحر عادي جدا، وده اصلا اللي عملناه، خدناه وقعدنا نلعب بيه في البحر ونتشقلب من عليه. بس هو كمان ممكن يتحط في البيت عادي، مريح قوي كده لو قدام التلفزيون او قاعدين بتلعبوا بلاي ستيشن. والفتره دي مودرن فرنتشر عاملين عليه الشحن فري، ده غير ان سعره اصلا حلو قوي، فقبل ما تسافروا بقى الحقوا اطلبوه علشان هينفعكوا قوي في السفر.